بالمحل؟ ايش طببك لك المحل لهنا؟ تعال لهنا. احكي لك الصراحة؟ ايه، تعال ادلنا، احكي لي الصراحه. راح احكي لك الصراحة كلها، بس خلي هذا الولد يطلع لبرا. احمد، اطلع منا عن المحل، احكي الصراحة ولك. اخوي، راح احكي لك الصراحة كلها، بس اعطيني مكافاة. انطيك المكافاة. اخوي، هاي مو اني، هاي واحد دفعنا عليك وهذا جوا، هو دفعني وقال لي سوي هيك، ها تلقاه جوا. ها، اقف لك. ها، نسى المحفظة، معلوماته كلها بيها، راح اجيبه هو وياه.